بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، وفيديو جديد من سلسلة اعتراف خطير. الاقتباس اللي هنقرأ منه النهاردة اقتباس مشهور جدا جدا ومعروف جدا جدا، ومش هنطول فيه كتير، لكنه يستحق أن يكون ضمن هذه السلسلة. اقتباس من كتاب للبابا شنودة الثالث، البطريرك السابق للكنيسة القبطية الأرثوذكسية، من كتابه المشهور جدا سنوات مع أسئلة الناس، أسئلة لاهوتية وعقائدية ألف، في الصفحة رقم 46. السؤال رقم 18 تحت عنوان: هل قال المسيح أنه إله؟ النقطة دي من أعجب النقاط اللي ممكن يتناقش فيها أتباع ديانات، لكن للأسف الشديد ستجد في الغالب إن أتباع الديانات الأخرى بيعبدوا آلهة لم يعلنوا عن ألوهيتهم ولو حتى بالكذب. يعني ايه الكلام ده؟ ما هو لما فرعون يقول انا ربكم الاعلى، ده مش معناه انه بالفعل اله حقيقي مستحق العباده. في امور كثيره جدا عقليه ومنطقيه وبديهيه وغريزيه وفطريه تنقض ادعاء فرعون انه الاله، حتى لو ادعى. مجرد الادعاء ليس دليلا على صدق الادعاء، بس على الاقل الادعاء موجود. ده قال اصلي الف ب عقيده لابد ان يكون معلن عنها. انا اروح اعبد حد ما طلبش العباده ليه؟ حتى لو ما كانش اله حقيقي مستحق العباده، اعبده ليه؟ هو ما طلبش العباده اصلا، هو ما اعلنش انه اله وما طلبش العباده، اعبده ليه؟ انا متخيل ان ده ابسط واقوى حجه في نفس ذات الوقت، ان لو افترضنا يوم القيامة المسيح هيحاسبني وهيقول لي انت ما عبدتنيش ليه، هقول له انت ما طلبتش العبادة، بس كده. بغض النظر بقى عن ان الحجج والادلة والبراهين على نقد الوهية المسيح، وفكرة ان الكتاب المقدس محرف، وحتى لو الكتاب المقدس موجود فيه على لسان المسيح انه بيطلب العبادة، الكتاب ملوش مصداقية وموثوق. يا اخي هو مش موجود اصلا، ريحنا من كل ده، او اصلا الادعاء مش موجود. خلي بالك من ايام الشيخ احمد ديدات، ربنا يرحمه ويجعله في الفردوس الاعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. احمد ديدات كان عامل خرم في دماغ المنصرين بسؤال: اين قال المسيح انا الله؟ اين قال المسيح اعبدوني؟ وبعدين الاخ وسام عبد الله ربنا يحفظه ويبارك فيه زود عدد الاسئله فخلاها اين قال المسيح تك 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 8 اسئله ورا بعض. الخلاصة انك بتفهم ان اهم العقائد المسيحية اللي مفروض يكون منصوص عليها مش منصوص عليها. مع كثرة الضغط من قبل المسلمين على المنصرين، بدأ يظهر جيل جديد من المنصرين بيدعوا ان المسيح بالفعل قال انا الله وقال اعبدوني. يا ابني ده ألف ب لاهوت مسيحي، ان المسيح اخفى لاهوته عشان يقدر يتمم رسالته. لا، هو ما اخفاش لاهوته، ده هو قال انا الله بس بطريقة غير تقليدية. هو انت عايزه يقول انا الله لفظا كده؟ لا، هو قال كلام تاني يساوي بالظبط انه يقول انا الله. يعني انت عاوز تقول ان المسيح علم صراحة انه الله، بس بطرق غير معتادة. يا ابني الكلام ده انت بتخالف بيه البابا شنودة وغيره من الاباء اللي على منهج ان لا، كان لازم المسيح يخفي لاهوته. على كل حال، السؤال رقم 18: هل قال المسيح إنه إله؟ في الصفحة رقم 46. السؤال: كيف نصدق لاهوت المسيح بينما هو نفسه لم يقل عن نفسه إنه إله ولا قال للناس اعبدوني؟ فكرة إن في مقدمة ونتيجة. المقدمة هي إن المسيح لم يقل عن نفسه إنه إله ولا قال للناس اعبدوني. النتيجة: لا ينبغي أن نصدق لاهوت المسيح بناء على هذه المقدمة. فهو بيقول كيف نصدق لاهوت المسيح إذا كان هو نفسه لم يقل عن نفسه إنه إله ولا قال للناس اعبدوني؟ بنفس الطريقة البابا شنودة لن يكذب المقدمة، بمعنى إنه بالرغم إن المسيح لم يقل عن نفسه إنه إله ولا قال للناس اعبدوني، إلا إن هذا لا يؤدي بالضرورة إلى عدم تصديق لاهوت المسيح، وإن في أسباب مقنعة تجعل الإله إنه ما ينفعش يقول عن نفسه إنه إله ولا يقول للناس اعبدوني. كانت هتحصل مشاكل. البابا شنودة في الجواب بيقول لو قال عن نفسه إنه إله لرجموه. يبقى ده معناه إن كلامك
ان المسيح لم يقل عن نفسه انه اله ولا قال للناس اعبدوني، هذه المقدمة صحيحة، لانه لو قال عن نفسه انه اله لرجموه، ولو قال للناس اعبدوني لرجموه ايضا، وانتهت رسالته قبل ان تبدأ. وانا ما يهمنيش باقي تبريرات البابا شنودة فيما يخص ان مع ذلك نستطيع ان نستشف لاهوت المسيح، وهو لازم يعني تتقال بصراحة. هو البابا شنودة منهجه انه والله مش لازم تتقال بصراحة، وده تسجيل مشهور جدا للبابا شنودة ايضا نشغله في هذا الفيديو بمناسبة هذا الاقتباس. بيقول إذا كان السيد المسيح هو الله فلماذا لم يقل السيد المسيح صريحا أنا الله؟ ولماذا أخفى السيد المسيح لاهوته ولم يعلنه في وضوح تام؟ أول حاجة لو قال أنا الله على طول كده ما كانش الناس يحتملوا، في أشياء لا يحتملها البعض. لو حاز هذا الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر إعجابني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بهذا الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو أنت شايف أن هذا المحتوى يستحق الدعم والرعاية، فقم بزيارة صفحتنا على باتريون، ستجد الرابط أسفل الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.